اكيد كلكم شفتوا احلى مكياج في العالم، واخيرا نجربه مع بعض. شركة Flower Knows بس بعثوا لي هذا ال box، فتت في صدمة، قلت oh my God ما احلى، مجبورة افرجيكم شو بعثوا لي. بنعمل unboxing بعدين بنعمل فيديو نجربهن. اول اشي هذول ال bows، واحدة زهرية وواحدة حمراء، عليها توتي كمان. wow، ومش عارفة ليش بعثوا لي منها ثلاثة. عندنا هذا الاشي ال wow، oh my God الجمال. انتوا فاهمين انه هذا lipstick؟ oh my God، لا لا مستحيل، هاي pressed powder. ايش هذا الجمال؟ لا لا هيك كثير. ليكو هاي ال palette، wow، في حياتي ما شفت هالقد اشي حلو. wow، كمان بعثوا لي مراي، احلى مراي بشوفها بحياتي. تخيلوا عم بتمكيج وفجأة اطول هاي المراي. عندنا كريم للايدين، ما اجمله. تتوقع ريحته توت. اخر اشي من collection التوت بعثين لي liquid blush، الوان اللي بحبها. بعثوا لي كمان كم شغله من collection الملائكه، واول اشي هذا ال highlighter eyeshadow palette، wow. اشي من ال butterfly collection بعثوا لي ايلاينر وطبعات و makeup wipes. شركة Flower Knows بيعملوا احلى مكياج في العالم، جربتهم من قبل، رح اعمل فيديو نجرب كل المكياج مع بعض.